سيلا لتجهيز وتوريد المواد الغذائية. بنقدم لك منتجات غذائية بجودة عالية وسعر منافس وبطعم أكل البيوت، وكمان بنستخدم أجود وأفضل أنواع الخامات، وده حرصا مننا على صحتك وصحة أولادك. منتجاتنا بتوصل لك لحد باب البيت، ومش بس كده، ده كمان بيكون فيه هدية مع كل قسيمة شراء. في سيلا لتجهيز وتوريد المواد الغذائية احنا بنورد لجميع القطاعات، من وكلاء، مطاعم، سوبر ماركت، مستشفيات ومجمعات استهلاكية. عندنا هتلاقي جميع المنتجات المصنعة زي البرجر، الكفتة، الدجاج المخلي والمقرمش والمعجنات وغيرها. سيلا لتجهيز وتوريد المواد الغذائية، أكل نضيف وسعر خفيف.